السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم مراد اكرم من موقع اي سكيورتي. اليوم الدرس الرابع، تحديث النظام. طبعا يجب علينا تحديث النظام، طبعا بعد ما نصبنا التوزيع واقلعت معنا التوزيعة بدون مشاكل. طبعا اليوم تحديث الدرس الرابع، تحديث النظام. من قائمة بلاك بوكس او ايقونة بلاك بوكس، سيستم، ابديت مانجر. طبعا اول ما راح تفتح معك النظام، طبعا راح تظهر لك ايقونة هنا. انت تريد من عند منا تنصب التحديث او من هنا تدوس install update. طبعا راح انت مخير، او من هنا تحدث التوزيع او من اول ما راح يظهر لك الخيار. انا راح ادوس من هنا install update. ننتظر ثواني. بعد راح يكون ان شاء الله التنصيب. طبعا الملفات اللي قاعد تنزل او قاعد تتحدث، طبعا راح يطول معاك التحديث التوزيعة حسب سرعة الانترنت عندك. ان شاء الله بعد التحديث راح بعد ما يكمل التحديث راح اوقف التصوير، بعد ما يكمل التحديث راح اعود معكم ان شاء الله. يا شباب، بعد ما خلص التحديث النظام، طبعا ظهر هنا ايقونة سيستم ريستارت، ريبوت. طبعا يقول لك، لازم ترست حتى يبدي يشتغل نظام معك احتياطي. احنا مع طبعا راح احفظ الفيديو، من احفظ الفيديو راح ارست انا الجهاز. طبعا انت راح ترست الجهاز، تدوس على ايقونة ريستارت، طبعا راح يترست معك الجهاز، وان شاء الله انتظرونا في درس قادم ان شاء الله. تحياتي لكم، وهنا تحياتي لكم مراد هكر من موقع اي سكيورتي. لهنا وانتهى الدرس، نشوفكم في دروس قادمة ان شاء الله.